حلو الرواق، صوت الصوبيا، صوت الطبيعة، الرجوع إلى الأساس والقعدة مثل ما كانوا يقعدوا جدودنا. جمعة الماضي كنت هون وما شبعت، رجعت على دومين دانييل، رجعت عند أركانسيال، رجعت على خان المقصود، رجعت بس هيدي المرة تنام هون، تقضي يومين، تشوف كيف كانوا يعيشوا أجدادنا، تشوف كيف بيوعى الدومين على الساعة 4 الصبح، كيف بيحبوا البقرات، كيف بيشتغلوا وشو بيعملوا أكتر بكتير من البحيرة اللي كل العالم تعرفها. تمشيها بشوي كانت بتعقد. وهلا الكركة جاهزة، العشاء جاهز، مننام هون وبكره على بكره النهار بيتطورخ. عبال الوقت يوقف. اهلا وسهلا فيك انطوني، انت هون بتعنيل ببيتك بخان المقصود. هلا نحن بتعرف نحن مطعم لبناني بيقدم الاكل اللبناني، الميزه اللبنانيه ما بتمشي الا مع كاس العرق. فمنتجات المنطقه كلها سوا عنا اياها، فضلنا انه يكون عنا عرق خان المقصود. عملنا كركه وعم نعمل عرقات شي بيعجب خاطرك. وهلا رح نركب الكركه نحن وياك، ورح نطبخ الطبخه نحن وياك، وحتذوقون شي بشهي على ذوقك. عنا 3 تنكات سبيرتو، هلا حنفضي 3 تنكات، كل تنكه بقى نحط لها 3 كيلو ينسون. بدك تعيرهم لانه هوديك كمان بينقصوا من العيار. بس نزلت معنا تقريبا على 29. هلا 60 لتر عبيدة اخذوا معنا 20 لتر مي. هذا ينسون، يعني هذا من احلى انواع اليانسون هلا. ولا مرة تخيلت اني ادوق ينسون وحس هالاحساس. طعمة اليانسون كأنكم عم تشربوا فنجان عرق مثل ما هو، وبالاخر بتفقع هيك طعمة الصوص، السويتنس، الاروماز بيطلع على المنخار حدي. واو، ما في مرورة ابدا. رفيق مع شي رشة على اللبنة، زيت زيتون. خوي بدنا نحط فحم، بدنا نحط زوار قمح بالرقعة، بنزتها بقلبهم. هاي الزهرة اللي حكينا عنها، بتقدر تنزل من هون بتقطر الملعقة. شفنا عرقات كيف بينعملوا ودقنا العرقات مثل ما لازم يكونوا، يعني السويتنس تبعها مزبوطين، اليانسون مزبوط، روعه روعه روعه، ريحتهم حلوه، طعمتهم طيبه. فكيف طلعت الفكره؟ جبنا شويه يانسون يلي طعمتهم شوي مثل الصوص، ريحتهم حلوه، كتير غنيه، ليش لا؟ عم ناكلهم مع لبنه. فركبت تركيبه شوي يانسون على الوجه، لبنه مع بعضهم، بس تخيلوا كانكم عم تشربوا كاس عرق مع لبنة بلدية 100%. هيك بيخلص النهار. عشاء بياخد العقل، كل المنتوجات من البيت، كل المنتوجات من الضيعة، كل الأكل معمول بنفس، بحب، بغرام ماكسيموم. البطاطا مزبوطة، اللحمة مزبوطة، الجبنة، اللبنة من الدومين. فما بينقال أكتر من هيك. بفوت بنام وبكرة نهار ببلش، يمكن أوعى الساعة 4. وعيت على الساعة 4:30 ناطريني كلمة حلب البقرات على الساعة 5، وهيك ببلش النهار بتعنيل. يلا تعال معي. بلش عملت الحلب الساعة 4، اليوم متأخر ناكل ولا الساعة 5.
الأربعة يعني 12 بين 12 كل 12 ساعة حلبة. نبلش بتطهير دير البقر. بس خلص تطهير دير البقر ونحلبهم نرجع بنعقمهم. هاي طريقة الحلب عندنا. عندي هاي بقرة هلا عيمي معي 22 يعني وبعض الدور بتعمل شيء 20 23 بتعمل 45 كيلو هاي انه 100% ما فيهم شيء تيجي بكتب عليهم بس طريقة هلا جايين نشربهم حليب للعجول الصغيرة بالببرون. نعطيه تقريبا كيليين لكل عجل كل يوم. في له عيار السطل على الكيليين بنوقف عنده. هذا حليب بقر عادي؟ حليب بقر طبيعي 100% وطازة كمان. يعني هلا شفت البقرات اللي حلبنا لها وحليبها. هاي المكنة صار عمرها 31 سنة. ريحتها كتير حلوة، ساعات بتقول مخمرة، شو هي؟ شو مكوناتها؟ هي لحالها بتتخمر، ما هي فيها سكر، ما تضرها شنو، ما هي ضرها مع ميتها بالأصلي بالعرنوس بالكل بينفرموا وبينكبسوا. هسه بنحطهم وبنحط معهم باقي وشعير بلات وبنحط عليه معهم وبنخلطهم، بنضل نفرمهم شي نص ساعة 3/4 ساعة ليتنعموا وبنقربهم للبقر. وبيجوا بس يشموا ريحتهم ويشموا ريحة الذرة المخمرة بعلقوا فرم. ولا أنا شامم ريحة فودكا طلع على بالي كاس. هلا جبنا عبينا ذرة مفرومة مخمرة، بس خلصنا بدنا نروح نعبي نشوف كيف قديش الوزن مضبوطة، إذا ناقصة بدنا نزيدها وإذا زادة بدنا نشيل منها. بدنا نرجع نطلع لفوق لهان وننزل بلاد باقي وشعير، وبدنا نضل نفرمها لحتى تنعم مع الباقي والذرة المفرومة. يعني بدنا نرجع نجي نعبي بلاد فصة، وبعد الفصة بدنا نعبي عليه كونسنتريه نخلطه ونفرمهم. يعني بدنا شي ساعة ونص ساعتين نفرمهم ونروح نفرشهم للبقر ونطعميهم. أنا الناس بتفكر إنه طعميته البقرة شغلة كتير هينة، إنه بتحطوا شوية شعير وبتخلص. فيها خلطة سحرية فينا نسميها، كأنكم عم تعملوا لها سلطة، مزبوط؟ تعمل لها سلطة غير شكل، ولازم تحط لها فيها
كل العده ليكون فيها كل المغذيات كل الفيتامينات. شو معطاته كريم، عرفت كيف؟ وتلاقيه أليف كثير لك شيء بتحبه كثير. يعني الحيوان بتعتبره مثل ولد صغير انت عم بتربيه، بتدلله وكذا، تنبسط فيه. يعني قديش بتعتل هم اولادك الصغار انه صفي، كمان بتعتل همهم بس يصنعوا شيء. هو الطرق اذا عندنا شيء بقره مصرفه بدها تتجوز بنجيب له اياه لهون وبياخذها الطاق. شغلته. هم طعميهم نص علاج مثل ما انك شايف. فبيتغنج علينا هلا. النومة بتعقد، نمت على رواق، نمنا تقريبا الساعة 11 وعيت الساعة 4، كانوا بيقدوا 5 ساعات وعيت على صوت الديك حد الأوضة، ولا ألذ من هيك إحساس. وبعده صوت الديك، وعينا قبل الكل، كانوا ناطريننا البقرات، حلبنا البقرات، تعرفنا على كل الشباب اللي هونيك، وهلا راجعين على الخان كرمال الترويقة. صار وقت الترويقة الضياعجية الجبلية الأساسية، لبن حليب لبنة من المنطقة من هون من الدومين. أكيد يعني رح أطلب إذا بدوا بقورما إذا عندهم، وبكفي هالنهار الطويل اللي بيعقد. يعني هيك تبليشة بتسوى كل العمر. اللقمة اللبنة الصاج الفريش، هلا الجبنة، بس صوت العصافير الرواق، الشمس عم تطلع، صوت الديك بعيد. روعة روعة روعة. حظكم طلعت الشمس بعيوني. من بعد ما خلصنا الحلب بدهم الحليب الطازة الطبيعي تبعنا تبع دلتا عناية، بالتحديد دقيقة و10 ثواني ليمرقوا بهيدا القسطر ديريكت على قلب البرادات الدبل جاكيت لحتى نقدر ديريكتومون وفريش دغري نبلش التصنيع مثل اليوم رح نقدم جبنة البيضاء. اللي عم نشوفه هون هو الجودا هو جبنة أساساً هولندية، بتنعمل بس بأوروبا أو بس بهولندا، وهلا عم تنعمل هون. بتاخد كتير شغل، بتاخد كتير وقت، وحتى في قوالب من 2018 يعني هيدي الجبنة اللي معتقة 2 وشوي، بس تخيلوا طعمتها. الجبنة من جوا لونها تقريباً أبيض على أصفر شوي، هيدي من برا شمع. بتاخد شغل تقريبا 2 وشوي، الكيلو بس ب 24,000، وبتكونوا عم تاكلوا طعمة أوروبية بمكونات لبنانية ونفس لبناني.
مخمرة مزبوط، معتقة مزبوط، الهواء بقلبها، قساوتها عظيمة، ملوحتها، الاسيديتي كيف بتزكزك لسان، روعة روعة روعة. بخبز صاج محمص بالتوستر، ولبنة مع زيت زيتون على جنب، خبرتكم يعني. هي تقريبا صار لها شي سنة ونص، قاسية مزبوط، عتقة مزبوط، وبعد بتحمل سنة غيرها. رح اخد شقفة، اطلع اقعد تحت شي شجرة، دوق البيدات تبع اركانسيال. اركانسيال صار عندهم بيت كمان بكل فخر لبناني، وعند بيته من هون من الارض. مندوقها سوا، نستلذ بالطبيعة، ومنكفي البرد. ابني مسؤول عن الجراج وانا مسؤول عن المعدات اللي بتتحرك، حفاره، رافش، حط للبقر، وين في شغله اي هي اللي بدها اياها بنشتغلها. عود ما في اي شغله وين في ماي مسكره بالاراضي بدك تروح تبحث له وتسردها والا بينتزع القمح. أنا بشتغل بالصيانة هون، كل التراكتورات نحن مسؤولين عنها. قبل ما يمشي الموتور كل يوم الصبح بيجي الشوفير بيفحص زيت مازوت زيت كل يوم الصبح وبيمشي. بنلحق نحن الشوفرية لتحت شو عم بيشتغل، أي مشكلة بصير معاه على طول بنلاحق الشوفرية كلياتهم كل يوم بيومه. في بي هون بالداير، يعني أنا جيت من ورا بي، عرفت كيف؟ بي صار له شي 54 سنة، أنا صار لي يعني شي 13 14 سنة كمان. بي بيشتغل على التراكتورات وأنا بشتغل بالصيانة هذه. روح كزدورة مع توني. يلا توني. يلا. فيها توربو؟ هاي هات الوصلة. كل سنة بيجي لعندكم وبكتشف شيء جديد. من سنة لسنة هلا اكتشفت انه عندكم بيت صار، و يعني ما كيف بدي اقولها بالعربي، بس يو كيب اون امبريسينج كل العالم. لناس يمكن شافوني صار لي نهار وهلا مكفل ثاني نهار، هو مليونين متر مربع ارض. هلا لي ولك بنعرف قديش ابعد وابعد وابعد وابعد. كثير مهم الي تخبرني، وهذا بدي اوصله لكل العالم. اركانسيال قديش بتتعب، قديش بتغير حياة ناس، قديش بتدعم العالم، وكيف كل فكرة مش الجبنة مش النبيد مش الأحسن اللي واقفين ورا، كل وحدة منهم قديش لها مفعول على المجتمع. حقيقة بنجرب يلي نعمله هو نفرجي اكزامبلير، نفرجي حلول. عايشين ببلد مضبوط أحلى بلد، خلينا نفرجي إنه أحلى بلد. كل شغلة هلا عم نشوفها هون هي عبارة عن شغل طويل. يعني إذا عم نحكي هيدي الجبنة اللي عم ناكلها هلا هي سنة شغل، إذا عم نحكي عن المبيد هو سنة ونص أو سنتين شغل، كله بالآخر عم يطلع نتيجة هالشغل الطويل، ما بيجي شيء هي. اركانسيال هو نوع ثاني من الجمعيات، يعني نحن بنسمع كلمة NGO، هي جمعية بتعمل شغل على قدها، يمكن يكون عندهم مكتب بياخذوا مساعدات شوي من الدولة. اركانسيال هي شيء كثير عظيم، هي أكثر من 11 مركز، هي هالمليونين متر مربع برجع بعيد، هي ريسايكلينج، هي سوشيال انتربرايز، ما بعرف كيف نترجمها على العربي، بتشغل ناس، تبسط العالم، وكل شيء بيروح لهون بيروح على الجمعية تا يدعم. لكتير ناس اركانسيال هي سدات القنين البلاستيك، لكتير ناس اركانسيال هي بس الشاز رولانت او الكراسي اللي بتهز، بس هي اكثر بكتير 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 من هيك. اليوم بيت عنايل شخص بيجي كيف بيكون عم بيساعد، كيف بيكون عم بيدعم، كيف بيكون هو عم بيستفيد وعم بيفيد. إذا بدك تعنايل هو سنتر من سنترات اركانسيال، هو كومبينيشن كثير حلوة، إنه عندنا 150 سنة عمر الدير يلي هو ختيار، مع 30 سنة عمر اركانسيال اللي هي صبية أكثر. دونك هالكومبينيشن بين الحكمة والنشاط خلقت هالشيء. شو عم نعمل؟ عم نحكي عن تقريبا فوق 150 ألف فيزيتور بالسنة. وقت يجوا هال 150 ألف فيزيتور مش جايين بس يكذروا، جايين بكل شغلة عم بيشوفها رح يكون في امباكت.
من نظافه للترتيب للوقفه بالصف، ليشوف المزارع شو بيشتغل، لمساهمه بالبيئه، لكل شيء حقيقه. اركانسيال لإلي هي بتطلعوا لهون انتوا والعائله، انتوا الاولاد، تجيبوا معكم كل النفايات تبع البيت المفرزه، تجيبوهم لهون، تعلموا اولادكم عن حب الارض، تتعلموا انتوا عن حب لبنان ولبنان المستقبل، تشتروا جبنه تعرفوا 100% منها مغشوشه للبيت، تشربوا نبيد وتدعموا نبيد اللبناني يلي اخذ سنين شغل وتطورات، وبالاخر تعرفوا انه عم بتساعدوا اكثر من ما بعرف قديش اشخاص بصعوبات او بيشتغلوا هون او عم بيستفيدوا من اركانسيال بطريقه غير مباشره. دومين تعنايل شغله كتير كبيره، هيدي رابع مره بيجي لهون ورابع حلقه بصورها، وان شاء الله رح يصيروا 10 لانه ما بينشبع، والوعي على بكره. فيني اقول لك انا روحت عليه. جيتوا قبلي جيتوا قبلي. اهلا وسهلا فيكم. اوف، واركانسيال بميل وهي المسخنه بميل تاني. شو هاي؟ طيب هيك عندكم بيت للاجار هون؟ اهلا مرحبا. كيفك؟ ماشي الحال؟ ماشي الحال. شو عم نعمل هلا اليوم؟ هلا نحن عم نشيل الكرب من هون وبنحط سلمون بديله. عظيم، يعني اركانسيال بعدت وراكم كرمال إيه. يزيدوا سمك جديد. نجيب سمك جديد ويبزر سمك كمان. من اي بصير منطقه انتم تبزير. بتجيبون؟ من الهرمل. من الهرمل؟ ايه. اكلت سمك بعقد عندكم. ايه السمك السلمون كثير طيب. هذا السمك الكارب موجود، هذا بيعيش بالطبيعة بلا أكسجين، يعني هي طبيعة الأرض والمي زيادة فيه بيعيش عادي. بس السلمون كونه أنتم حاطين هون أكسجين لإله الصناعي على الطاقة الشمسية بيعيش، بس هو السلمون ما بيعيش إلا بنهر. بس لأنه في أكسجين نحن جربنا أول مرحلة، حطينا كمية منيحة وعاشت مشيت 100%. ليش عم تمشي بسرعه؟ ابو توني الشباب هلا وصلنا على السمك ناطرينهم للشباب كرمال حطوا الشباك بعد بساعه تنشوف اذا رح يقدروا يتصيدوا شيء تيبدلوا نوع ويحطوا نوع، وان الله راد بيصير في سمك سومو هون بهيدي المنطقه، او فينا نقول الترويت سومونات نحكي مزبوط. بهذا الوضع بهذا الوقت نزلنا على الكرم العنب يلي بيتشحل، شفناهم شوي جماعه الماضي، كل هيدي بدها تقريبا 3 جماعات تخلص، بيتشحلوا بيتنظفوا بيتظبطوا الصيفيه تطلع عنب غير شكل يلي بيعمل نبيد اغلبيه النبيد اللبناني او النبيد الموجود بالبقعه. اسمي علي ربيح، عم يشحلون لانه اذا دال بلش حالي ما بيعطي عنب، بيعطي عنب كله صغير بينضرب العنب ما بيسوى. هلا هيدا هان في هيدا الكرم عم يشحلوا هان 21 دولار. الجدو الجتر وهان 9 دولار. حسب كم كبر الشجره بياكل وقت معنا بالنسبه او حسب كميه الاقلام اذا كنت مفركه مش مفركه. يعني بال 170 180 كعب بالنهار تقريبا. 8 إلا 10 بنبلش الشغل. 8 و10 بنصيروا بالسهله بالشغل. نحن 9 شباب. 9 مثل الاخوه. والمهندس الاول فينا. اكيد. بنبلش شغل من 8 ل 12 بنقعد على الغداء. في عندك هون مبنيين يلي تحت، هودي حدودنا من تحت، الطريق كلها سوا بيرجع بالوجه بالاخر الطريق في هودي المباني البراد هونيك كل شيء. ضلك جاي لهون لتوصل على طريق الشام يلي الطريق على الشمال. كل هيدي وعندنا البحيره بالنص. البحيره تقريبا بالنص. واو. من ميلة فوق. كم متر مربع؟ 2,300,000 كلها سوا. رجعنا شركة. والله صار بدها قهوة. صار لي من الساعة 4 عم بركض. ما حدا عم بيشرب قهوة؟ أبدا. ركضنا واشتغلنا. لا ما بيسوى هيك يا عم. وفلحنا ونكشنا وتصيدنا بعد شوي. يلا حقك علينا. رجعنا خان المقصود، هالمرة تنعمل طبخة صار وقت الغداء. استحليت رز على دجاج، بناكل سوا بعد شوي. الله لا.
جوني قهوه قهوه هيرنت، وبفوت فرجيكم المطبخ. مطبخ رائع رائع رائع، وطبخة رزعة دجاج ناطرتني. يلا ريدي. سخنة. يلا بلشنا. هيك فرجيكم المطبخ على السريع قبل ما نبلش. فيه ناطرتنا. طلعوا قديش كبير. بتفوتوا اول شيء على اول كوريدور اللي هو من هونيك كل شيء له علاقه بالطبخ. من هون كل الاكل اللي بفوت اللي هو الاكل اللي بده لازم يتنظف. هون السيرفيس كيتشن، المكاتب. ومنبلش منطقه منطقه منطقه، يعني منطقه الخضره إلى حيطانه منا موصوله ابدا بغير منطقه اللي هي منطقه لحمه او منطقه الدجاج اللي بعدها. البرادات موجودين هون. بنكفي وصلنا على البريبريشن اريا. وهلا نعرفكم على الشباب وبنعمل طبخه رزعه دجاج مثل ما كانت ستكم تعملكم اياها. ونكون نرجع نحطهم مع بعضهم نسلقهم مزبوط مزبوط. البهارات، التتبيله الخاصه، ناكل شيء غير شكل. وكله بينعمل عندكم فريش، يعني اللحمه عم شوف لونها كله فريش، ما في مفرز ما في شيء. لحمه ذهب. نحن هون 7 أشخاص بالمطبخ. شي ميزة، شي ميزة سخنة، شي بيحضر الصبح، شي بيمشي السرير، وعنا أكيد قسم اللحمة والدجاج لحال. ونحن هون كتير تيم، كتير بنحب بعضنا وبنساعد بعضنا، اللي بيقصر بيساعد الثاني. استوى. صار وقت الرزات. نحن هلا حنكب المي، بدنا تقريبا من بعد ما نحط المي شي ربع ساعة ونقدم لك اياه. هيدا هو رزعة دجاج. بحب رزعة دجاج بلا دجاجات. بحب رزعة دجاج مع بهاراته، اللحمة المفرومة، الرز المطبوخ مزبوط، شوي رز الممزق على بعضه. واكيد اذا انتم بتعنايل ضروري تاكلوا مع لبن. لبن بقر طازة 100%. رزات غير شكل فيهم نفس الضيعة، وهيدي بتكون يعني ختامها مسك بالاكل. يعني فول باكج، ترويقه، بيض بقوارمه ولبنه، الغدا الرزات. شو بدي احسن من هيك؟ انتبهوا بالمعلقه ها؟ تطلع حرزانه. محمد حمود. نحن هون عندنا مركز لإعادة فرز النفايات الصلبة. أكيد هو نشاط بيقوم فيه البروجرام البيئي بأركانسيال. هذا المركز هو عبارة عن 700 متر، بيستوعب حوالي 10 طن يوميا. بيوصلوا زباله؟ زباله اكيد مفروزين من المصدر. اهم شيء يكونوا مفروزين 100% مفروزين من المصدر. اكيد في عندنا سكندري سورتنج اللي هو فرز سنوي، لانه اكيد بتكون في اغلاط، ما حيكون الفرز مزبوط 100%. بفوت بهيدا البروسيس. اوكي، اخر شيء لحتى يطلع عنا مواد دغري جاهزه لاعاده تدوير، لحتى دغري تروح على المعمل، ما بيقعد بدها شيء. كل واحد منا بيقدر يعمل فرق. كل واحد منا، كل واحد منكم بالبيت بيقدر يعمل فرق كتير كبير. ما بدها شيء بتحطه بالبيت، زباله او 2. كل شيء لازم يروح على الكومبوستينج، كل شيء اورجانيك ويست بيروح مميله، كل الباقي اللي هو البلاستيك، الحديد، وكل شيء بيقدر يفوت بهذا المعمل بيروح من تاني ميل. انتم فيكم تجيبوا كيسكم لهون على اركانسيال او تدقوا لاركانسيال، بيجوا بياخذوه من عندكم من البيت. ومن هون نقدر كلنا سوا نعمل فرق كتير كبير بالوطن. بيوصلوا كل الزبالات لهون، بيطلعوا على هيدا المكنه، بيتنظفوا، بيتظبطوا، بينكبسوا، ومن هون ورايح بيرجعوا بينباعوا لكل المعامل المختصه يلي بترجع بترد البلاستيك بلاستيك، والورق ورق، والالومنيوم وغيره، والحديد وغيره. كلنا فينا نعمل فرق. الزباله عندكم بالبيت فيها تغير وطن. معمل مثل ما منتبهين
ريحه ما في ابدا، ما في ابدا اورجانيك ويست. الاورجانيك اللي هو الاكل والاشياء اللي بتعمل بتتخمر وبتعمل ريحه، كل الاغراض اللي هون بينكبسوا مزبوط، بيتنظفوا مزبوط. هيدا نموذج كل بلديه تعمله. شو بتكلف بلديه انها تعمل ريسايكلينج وتركب معمل مثل هيدا؟ يلي عمله كثير منيح واللي بعد ما عمله بليز تعالوا تعلموا من اركانسيال تنقدر نحل مشكله النفايات بلبنان. نحن هلا ببيت البذور. الهدف من هذا المشروع هو المحافظة على الأصناف القديمة من الخضراء من خلال حفظ البذور تبعها. في عنا 2 بارتي، في عنا شق الزرع، بنزرع البذور تبعنا بنكترها، بيجينا 5 بذرات، بيطلع عنا مردبين بذر، بنحفظهم عنا وبنقدر نعطيهم لحدا بحب يزرع قدام بيته، وبذات الوقت بيقدر يشيل منها بذر ويزرع ثاني سنة بدون ما يضطر يشتري كل سنة بذر. أنواع خاص عنا، كل وحدة فيها نوع مقيد عليها أي سنة، طلعنا البذر، شو النوع، من وين جاية، وبيضاينوا 10 سنين 20 سنة بيضاينوا. حسب كل نوع بذر بيضاين مدة معينة. يعني أغلبية الخضرة والفواكه يلي معروفين بلبنان وفي منهم ما كتير معروف بلبنان موجود هون. موجود. حيلا حدا في يتصل فيكم يجي يطلب بذر بتعطوه. أكيد يعني بدك تعتبر عبارة عن ميني سيد بانك. نحن عنا بنحافظ على كل البذور بطريقة معينة وبنقدر نعطيها للعالم. بنك البذور لبنان. لبيبة نحن وين؟ تونيل كتير طويل، شوي هيك تكنولوجيا، حسيت حالي مثل طالع على القمر. هيدا شو بيعمل؟ نحن هون على اليونيتي دو كومبوستاج، يعني نحن هون بنصنع السماد العضوي. السماد العضوي هو مؤلف من كل شيء بيجي زبل البقر من المزرعه، من الزباله العضويه اللي بتطلع من المعمل يلي عنا، ومن النشاره اللي بتيجي من التشحيل تبع العنب. كل هدول بينخلطوا مع بعضهم هون، بنتابع لهم حرارتهم، بنتابع لهم الرطوبه تبعيتهم، وبعد 3 شهور بيصير عندنا سماد عضوي. 3 شهور اذا عم نستعمل نحن الطريقه التقليديه. مع هذا التونيل يلي عم نشوفه هون بنقدر نعمل كل هيدا الشيء، زيت الخلطه بس تاخذ معنا 24 ساعه بيصير عندنا السماد العضوي. 3 اشياء كانت الناس تكبون. 100% بيقولوا تبع البقر ريحتهم طالعه، الخشب بنحرقه، صح. وكل شيء اورجانيك بيروح بينعطم، انخلطوا تيعملوا سويت طبيعي 100%. وخاصه بهالايام اللي ما بقى قادرين نجيب شيء من برا، استعملوا شيء وطني بتكونوا عم تعملوا فرق كثير كبير. 100%. شو حلو. نعم. عم فكر اشيل شقفة ارض. يب. شو هالمشروع؟ شو هالقصة؟ شو هالضيعة؟ ضيعة صغيرة بقلب بلد، بأحلى بلد بالعالم، ضيعة نموذجية عندها كل شيء، وانتم فيكم تتعلموا منها، وكل واحد منا بيقدر يتعلم منها، كل بلدية بتقدر تتعلم منها. ومن اليوم بس جيبوا اولادكم، قضوا ويك اند، فرجوهم، خليهم يحبوا لبنان، حببون بأرضهم، وبنبني سوا أحلى بلد بالعالم، بلد المستقبل. عن جد ما عبالي فيلم، مش معقول شو حلو، شو هالشجر، روعة.